لا، ما هو اصل انت ما عرفتش معنى دي ايه السبابه والوسط. انت استخدمته كده شعار، لكن ما عبتوش ميه، ما عبتوش الا كده ايه، لانك عبيتها في مستطيل او بيضاوي او دائري او اي خيبه تقيله كده ممكن له، لكن ما فكرتش تحط في سباعيه معلقه كده. شوف قوه الضغط من خلال العلم، يا مضغوط اساسا ب7 لفات، لا تعي منهم لفه واحده ويقول لك يا حاج حجيج، يا حاج حجيج، يا حاج حجيج، ويدلعوك يقول لك يا حجيجي، وما تكون مشخص حجيج خماسيه كده حجيجي. طيب يا سيدي ربنا يعينك يا حاج، جمع حجيجي وحجيج. هذه المدينة سميت بمدينة الشمس لأنها ستعمر وتغزو الصحراء كما ذكرت. سترى البهايم التافهة الشرذمة الذين سألوا سيدنا نوح: ايه يا تعبان انت بتعمل سفينة في الصحراء يا عبيط؟ هتمشي في الصحراء ازاي؟ قال اصل جاي لكم شوطة، جاي لكم فري، اصل ما فيهمش اهل علم علشان يخاطبهم بالعلم اللي بناكلوه على اهل العلم اللي نراهم اهل علم، اللي لم نرى منهم الا قليل القليل والواحد بكثير الكثير. وسيأتي راضي أم آبي هنا وهناك، هذا أمر الله يا مقياس. سميت مدينة الشمس التي تسبح في نهر اللجي، وتجوب عبر أقطار لا يعلمها إلا الله. ما علينا منك يا هرقل أبو 9 مليار خليل دم أحمر و11 مليون خليل دم أبيض، دكتور بك يجوب وأقول لك احمد ربنا، تقول على إيه؟ أعوذ بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. على إيه؟ على إيه؟ يا ستار يا رب، فاقد العلة، فاقد كل شيء. ده انت لو عندك زهايمر احمد ربنا على الزهايمر، انك مش شايف الواقع المريض. اذا فاقد الوعي احمد ربنا على انك فاقد الوعي عشان ما تشوفش الواقع الاسوأ من فقد الوعي. اي أيوة والله، والله على ما اقول ويرى شهيد. مدينة الشمس تحمل قانون الديمومة، لأنها ستعمر الصحراء من خلال قرص قورة كالشمس، وعندما ترى الذرات الضوئية تتناثر هكذا تراها شعيرات بشكل حراريات عمد ممدد على رؤوسنا. هو ده احنا في الحزب شغال بمقدار ممدد. فعندما تكور الحركة الدائرية أي الكروية تؤدي إلى تكور الشيء، ويسبح في قطره الخاص به، لأنه يشكل له فلق داخل فلك، ولكل فلقة، إن كان قمر أو شمس أو نجم جمع نجوم أو أرض أنجبت هذا المثلث. ولذلك أوصانا 3 حتى نعي أنها من أنجبت هذا المثلث: قمر 9 أهلة، شمس أمه، نجم أباه شيخ يوم الألفية لأنه شاب العشار، طفل العشار، شاب المئوية، شيخ الألفية يوم الله الضيف. إن لم ترى أن هذا المثلث
فهذا القانون يريك كيفية تفجير عين في الصحراء تجوب فيها مدينة الشمس، وليست بسفينة سيدنا نوح عليهم جميعا الصلاة والسلام، بل بمقدار ظلة ظلولة، نواة وجمع ظلالة، ويشكل نواة المجرة الكونية. فهذه المشكات المسماة بالشمس وتنير لنا الصراط اللي يشكل لنا يوم الله الألفية، أي البعد ألفية تتنيها 10 يديك يوم 50. 11 يوم الماء، لابد أن تعي عشان تعرف اللي بيقيس. يبدأ يسب الفدان إن لم ترى. شوف أبو زيد لما رمى الرمح نزل على آخر ملكة، وقول أبو زيد أصله أسطورة. لا يا حبيبي، عندما تعي قوانينه تعي أنه ليس بأسطورة، وعندما يكون أسطورة علمية تعي أن علمها جسد ذات الشخصية، فوجب علينا إحضار من يمثلها من خلال ما علمناه، من خلال قراءتنا لما قرأناه من هذه القراءات. فسميت بمدينة الشمس لأنها قانون يفجر أعين الصحراء من خلال أبيارها، لأن ارتفعت ماؤها وجب أن ندورها حتى تمتص وتترك ما يسمى الأكسدة، المادة الكبريتية، على ما يسمى أملاح يبقى ادينا للأرض فرصة أنها تستنشق. مش المشروع الفاشل اللي روح حط لي ماسورة تعمل مصفى لكل أرض، تحط لي في نص الأرض ماسورة بير بيقع فيه العيال الصغيرة والكلاب اللي بتروح تلف في الزرع تخلي بالها منها، تقوم واقعة في الماسورة دي في البير. علشان قال إيه؟ هي أسفنجة يا بجم، ده حتى الأسفنجة مش هتصفي نسبة المية كاملة اللي فيها يا بجم. يا بجم انزل كمان شوية خليها تجيب مية واسحب ميتها، اسحب ميتها ارميها في النهر الجاري، اسحب مية أرضك تفلترها تلاقيها مصت ميتها لتحت شوية. ولابد أن تسحب من البير، لابد أنك تفحر فيها بير وتسحب المية تقلصها حتى تجد الشتلة أو الزرعة مساحة تمر، لأن المسام والسم قفل، لأن أنت نسيت الفلاحة. ما أنتش عارف الأرض لما بلعت ماؤها بلعت نسبة قد إيه وباقي قد إيه والمخلفات قد إيه، ما عندكش مقياس. فعلشان ما عندكش مقياس أعطناك مقياس أولي يحمل عشرات أصفار. وإذا الشمس كورت عندما تكور تنير لنا صراط بمقدار 1000 عام ما نعد يوم الله مدار النجم، إلى أن ترى مدارها يومها ب 360 يوم بعام يعني، ويوم القمر ب 30 يوم، ويوم الأرض 24 ساعة 12 و12. أم الأزواج يعني التي أنجبت هذا المثلث القائم على قمر 9 أيلة، شمس الأم ما أصل أنت سقت العبط وعملت ميت زيادة عن اللازم يا مسؤول عن الفول وفولك شاط. فولك شاط وشموه الناس عبر سم الخياط.
يا راجل تقوى الله يا راجل، يعني انت اللي مش حاسس، ما بتشمش، والله انك نظام فاشل وفاشل بالجهل المضجع القائم عن عمد، لانك عندما تعي سوف ترى ان سياتيك مثلما ياتيك 11 مره، لان هذه المدينه مدينه الشمس ستعي انها لك وبك، يا صاحب الحكم ويا صاحب العلم ويا صاحب الرأسمالية. يا هذا المثلث يا مطلوب منه أرض ومال وإدارة سيتعاطى عليها 77% من دخل مدينة الشمس. ولشركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام 23% من هذه المئوية اللي لك فيها 77. يبقى عندما تأتي يا بنك ما انتش عارف تبنك، يا اللي ما انتش عارف أرقامك وتجمع 10 أصفار حتى تبدأ بفلس بداية اللانهاية دنانير دينار، وتسيبك من الجنيه اللي عفرتك استرليني ايجيبشن شين في ليميتد بلاش، ما يرفعوش الا الله ثم العلم، لان العلم التي يؤتي بالاقتصاد الزاهد فقط من الله، العلم فقط هو المؤدي لمرورنا من ثم هذا الخيار وتقبل الصفر العاشر الذي يشكل لكم ولي تكامل نواة المنظومة الصفرية، حتى نتمكن من قول لفظ يشكل اسم. عرفنا احنا بقى طبعا الفلس والنكلة، ولكنه فلس الدينار، فلس لأن من عبده فهو مفلس، والدينار لأنها دينار عملة تشتري أنفس تشكل نار، دي نار تقوى الله في هذه المسميات حتى تعي لما فلس ودينار. ولدينا الدينار العملة الإسلامية اللي بتقول عليها العملة الإسلامية، نورنا على عملة إسلامية، في عملة علمية تعي من خلالها ما معنى الإسلام، تعي من خلالها ما معنى المسيحية، تعي من خلالها ما معنى اليهودية، أنكم مثلث وأخوة أنجب ضالة وشرذمة، وجب عليكم أنتم يا من أنجبتم هذا المثلث هدايته بقانون سيدنا محمد اذهبوا فأنتم الطلقاء، ذهب من سب مشركين حتى يعلموا مهتدين 10 عشان يعلموا المهتدين 10. شوف سبحان الله، ده هو هيعلم المهتدين حتى نهي 11 وتقوى الله في 11 يا 11 يا سب وتنبل تقوى الله. افتح بنكك بتقوى الله علشان نشتغل في مدينة الشمس، علشان اجيب لك ناس كده من مصر تجيك كده تشوف الايه ده، ايه الاعصار ده، نقوم نديك بنت فتيه صبيه مصريه تقوم لعبه بيه الهيلا هوبا، تقوم مفجره الذره في المجره بلعبها الهيلا هوبا بالاعصار. مصر اول مره تشوف حاجه زي كده، لما بتشوفها هنا في مصر بتشوفها فاسه عفريت. ايه ده فاسه عفريت؟ شويه هوا يتلاقوا مع سور مبني عمل لدوامه شكلت شكل اعصار بمواقع بمقياس لواقع الرياح. يقال عندنا في مصر مش اعصار، لا صرصار الاعصار، تقاوي اعصار، نقوم نعمل به كده يقوم طاير على طول كده ويسيب الورق في حاله. فعندما ياتيكم علماء ارتقت الماء تريكم كيفيه تفجير الاعصار بالاعصار، ستعي ان لدينا عندكم حق في البيت الابيض والنوايا السوداء واللب الأبيض. بهذه المادة
سنوجد لكم تحويل الإعصار إلى مصدر طاقة من خلال آلات مبسطة أتاكم علماءها وتدوير البركان. ولا نترك زبده كما يذهب زبد البحر جفاء، لا نترك هذا أيضا يذهب جفاء، به نواة الخير كما بالزبد اللي يشكل زبد نواة البحر نواة الخير. بس ابقى ركز في الميكروسكوب سترى ما نراه، ميكروسكوب المجهري. ووضعنا له معادلاته وأخذها صاحبها من هنا من داخل مصر وخارجها، لأنها لأمصار الأرض إلى أن يعوا هذه الحقيقة ويبطلوا حروب. لأن الحرب مقياس الضعيف، مقياس الجاهل اللي بيترنح ويهرتل. فوجب فتح بنك محترم، جمع بنوك حتى تغزو مدينة الشمس. مدينة الشمس عندكم. لابد أن نبدأ ونرى الماني بالإنجليزي هنا في مصر الأول. نشوف أبو قرعة ده نعمل به مصلحة، بدل ما احنا بنعمل به مطلحة نقوم نحولها من مطلحة أصله كنالوة للمصلحة. أصله جه يقول مصلحة المطلحة، وبين الصالح والطالح محرف وعن عمد. وبناء عليه وجب تصحيحه وتصحيح مساره وإرساله إلى مستحقيه حتى يصل مستحقيه، لأن بذلك يكون قد فتحنا باب توكيل آلات الديمومة التي بها تعمل مدينة الشمس التي تسبح في فلاه الرحمن. ودي الأول مرة أقولها علشان أغشش حبايبي داخل مصر وخارج مصر إلى أن يعي الكافر والمشرك إنه حبيبي ووجب علينا هدايته. وإن كان محتاج مال نعطيه، سيارة نعطيه، طيارة نركبه يروح يحج ويجي يبقى ركب طيار، ونعمل عليها مسابقة ونلم 11 تريليون جنيه ونطلعه ب3 ساغ ويبقى تبعنا معلم. بره ايه؟ يا ناقصة من بره، ما اصله مش من اهله قال يعني. تقوى الله يا اخي. تقوى الله يدع إعارة. تقول لي إعارة، تقوى الله إعارة وتقوى الله حج صح واستعير صح. فعندما تأتيكم مدينة الشمس مبدئيا رقم 1 بها آلة تسمى آلة التفجير، قائمة على رقم سباعي، يليه 8، يليهم 9 التي تسعى سعي بداية اللانهاية. منكبها عرضهم فافدنة وطوله طول أفدنة. هل من مزيد؟ ولكن كيفية العمل من خلال التمويلات الرأسمالية، علشان أنا حذرت بعدم فتح باب الرأسمالية، ولكن اتنفض لي أنا على وداني، وأنا ما بتنفضليش على وداني، ده أنا اللي بنفض على الودان أشلولخ لخ. وإن كنت فاذكر إنهم يومين، وإن كنت فاذكر إنهم يومين، وإن كنت فاذكر إنهم يومين،
وما تخلينيش أقابلك في الدنيا، والآخرة أصعب وأشد. وعي ما تسمع، وتأكد مما تسمع، ولا يغرك عرشك ولا يغرك علمك ولا يغرك ملكك، وتعي ما تسمع. وإن شميت ريح نتن مرة تانية أنت وعيت ما حدث في الأولى. وعي أن الثانية ستكون أصعب وأشد. بداية اللانهاية نهاية أرصدها في لعبة أطفال. واعلم إنها مش هتوصل للدركة دي، لأن دي درجتك. الدركة دي درجتك. درجاتنا إحنا لا يعيها إلا أصحاب الأصفار، اللي حملت 10 أصفار وعت أنها نواة الفلس، حتى تتمكن أنها تكونت فلس مفلس، إلى أن يبقى مئوية مسك دينار 1000 فلس 100 قرش، يبقى 100 قرش مئوية بها 1000 فلس ألفية، وتكون أنت العشار التي تتداول بهذا المقياس المئوية والألفية، لأن أنت من عشرت فيك أم العشار التي حملتك في 9 أهلة. وكل هلال يشكل صفر، لأنه ينجب مثلث الثلاثة، حتى نعي أن الثلاثة والصفر يشكل لنا 30 يوما، وهذه 30 بيبدأوا من صفر أي التوقيت الزمني إلى ما شاء الله 60 70 فوق ال70، مع مراعاة وضع الديمومة تليار عام وواحد العام. مش لسه في 2014 ونقول هتقف الشمس من مشرقها، جاك خيبة تاخد أمك. ما هو أنت من المادة، أتيت من الدهر، تكونت من مادة الدهر. يراك الميقات سابق التكوين أي ذات المادة، يرى أنك المادة كما الظل في ذاته مادة به مواد لها مقياس مثلث ثلاثي الأبعاد، بداية اللانهاية ثلاثيات. فسأشرح لك يا من جسدت من هذه المادة التي تشكل الدهر، وسبقك بها الله من خلال التاريخ، سابق مادة الدهر التي منه أنت تتكون، حتى يكون لك هنا في الدنيا مقياس كزمن سابق إرسال سعادتك، حتى ترسل إلى هنا وتلبس تكون ابن فلان وابن فلان، يتسبقك الميقات أي السابق التكوين أي الزمن أي الدهر، وزمنا من خلال التاريخ. قانون زمزم زم ايه ده بداية اللانهاية، ولكن علمت أين توجه الخير، ولا زم ما تزم إلا بعلم وما توسع إلا بعلم، ولكنهم كانوا أصحاب القول الحق المباشر السابق، اللي برجله ينشق جبل صخر يتصدع تطلع من تحت رجله ماء زمزم بها شفاء للأنفس المريضة. رقم 1 ما تروح هناك كده اللهم اشف نفسي المريضة واهدي الأمة ووحد صفوفها على لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما قالش بقى على القرآن ولا على التوراة ولا على الإنجيل، لأن كلهم حق، وعلشان كلهم حق
سيدنا محمد نواة الحق التي حمل كل ما هو حق وبتر كل ما هو طاعة، لأن لكلاهما مقياس، ولكننا من غفلنا عن هذا المقياس. فيا هذه المادة المجسدة في رئيس للجمهورية جمع رؤساء، ويا رأسمالية ويا علماء، وجب عليكم أن يحصحص فيكم وبينكم الحق، لأنكم من ستحاسبون في هذه الأمة. أوقفوا الحروب وإلا استدارت عليكم بالديمومة في يوم لا نهاية له، عندما تعلم أنك مادة وستغرب، وعندما تغرب أي مشرق يشكل لك مشرق من مغرب سعادتك لا مغرب بعده، لأنك عندما أشرقت كان ميقاتك سابق تكوينك. ميقاتك كان 9 أهلة، يعد لك اسم وصفة وديانة، إن كانت مسلمة ولا يهودية ولا مسيحية ولا مشركة ولا ضالة، من خلال ما تسمعه وأنت في بطن هذه الشمس التي قورت من هذا الفجر. فجر أقول له المثلث جالك، المثلث يقول له جالك انت، امال انت قاعد ليه يا صاحب الدليل انت بتاع العلم؟ مش قاعد عشان تستحدث العلم وتستنسخ لي مين، ولا بتستنسخ لي دولي وامثالك كتير؟ ده انت اللي حصل لك مش شويه، واعلم ان هيحصل لك اكتر من كده من الله مباشر سبحانه وتعالى، كما اتتك من الله مباشره، الى ان تاتي زحف مش على كيفك. حينئذ سيقبل الله منك، ولكننا لا نقبل منك، لا اعتذار ولا طار. وعي ما تفعل لأنك المفعول به. فيه اللي ثمنه كتير قوي وهيئ لك لأنك لا ترى، وفيه اللي ثمنه لا شيء ولكن هذا لبس ذاك وذاك لبس هو.